وهنا سأسكت قليلا. والبامية زرعت في المية ما شاء الله. هذا يد الشرف والأمانة. هذا أحمد عشتار إنه يزرع البامية ويزعق لخرج الحمار ما شاء الله. وها هنا أحمد عشتار يزرع البامية ما شاء الله. وهنا يتحدث جويد باي عندما يتكون حبة البامية إلى الأرض الزراعية ورمضان يجي أبو 62 طبلية. والله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله ينوريك يا أحمد. الله يزرع الملوخية. وهو رمضان ينطر الملوخية. بقول لك بطرف صبع واحد يا رمضان وتدوس على برجلك ليه بقى؟ لا حول الله يا رب. وهذا جويد باي الآن يرسل هذا الفيديو إلى باكستان لكي يشوفوا معنى الزراعة داخل الأراضي الكويتية. نزرع الحضن اللي بره اللي عم